محمد علي لما أمر بتمهيد الشارع ده ما كانش يعرف إنه هيكون واحد من أهم الشوارع اللي موجودة في القاهرة. الشارع ده اتعمل باسمه أفلام ومسرحيات، وساهم في انتشار عدد كبير من الفنانين والفرق، زي فرقة حسب الله مثلا، زي شكوكو وعمر الجزاوي وشفيق جلال وغيرهم كتير من الفنانين. شارع محمد علي من الليالي الملاح والسبوع لمحل. أمر محمد علي بتمهيده سنة 1845 تحت إشراف علي باشا مبارك، واتعمل على نفس تصميم شارع ريفولي في باريس عشان يربط بين مقر حكمه وحي الأزبكية اللي كان مقر الأمراء والأعيان وقتها. وتم اكتمال تمهيد الشارع في عهد الخديوي إسماعيل. العمارات في الشارع ده بين الطراز الإسلامي والطراز الإيطالي، فهتلاقي مثلا طراز عمارة البواكي، وده طراز يناسب البلاد الحارة، تمشي على الرصيف في الظل، ما تتأثرش بالحرارة في الصيف أو المطر في الشتاء. الشارع بيبدأ من عند اسم المسكي لحد مسجد السلطان حسن وجامع الشيخ الرفاعي. في بداية القرن العشرين اكتسب شارع محمد علي شهرة جامدة في مجال الفن، لأنه كان قريب من الأوبرا وشارع عماد الدين اللي كان مليان بالمسارح والسينمات، فبقى شارع محمد علي مكان إقامة وتجمع الراقصات المحترفات اللي كانوا في الوقت ده من أهم عناصر أي فرح في مصر. ده غير تجمع أهل الفن بكل تخصصاتهم ومحلات صناعة وبيع الآلات الموسيقية، وخاصة العود اللي لسه محتفظ بمكانته في الشارع لحد النهاردة. قول لي بقى انت اسمك ايه؟ انا رضا سامي. انت رضا سامي؟ يا رضا يا سامي، بقالك قد ايه هنا في شارع محمد علي؟ انا بقالي سنتين هنا، النت بتاعي معجون. انت بتعمل ايه بقى؟ انا بقى عطار، انا شفتها قدم الزيت فن الصنعة والجمال. يعني شارع محمد علي بالنسبة لي حاجة بقالها تاريخ كتير. بقالك ايه؟ تاريخ هنا. تاريخ هنا؟ اه. بتدخل ايه بقى وقول لي؟ بنقرم لسه مفتاح. قبل ما نقرم المفتاح لازم نقرمه، نحط الوتر ونشد. يعني انت الخارم ده ولا المعلم؟ لا انا. انت؟ بتخرم الخروم دي وبعد كده تشد الوتر. ومع الأجواء الفنية اللي كانت في الشارع هتلاقي دار الكتب والوثائق القومية ومتحف الفن الإسلامي اللي بناهم الخديوي إسماعيل. الفنانين اختفوا والشارع بيعافر عشان يحافظ على تاريخه الفني، وما تبقاش من محلات الآلات الموسيقية غير عدد محدود، والباقي تحول لمطابع أو محلات موبايلات، وجزء تاني لبيع الأثاث. شارع محمد علي محفور على أرصفته تاريخ القاهرة اللي مهما اتطورت هيفضل شاهد على تاريخ الفن المصري.